السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم هاد التفريشه الرومية الاكثر من رائعة. كما كتشوفوا هاد الموديل كي داير، يا سلام، زوينة زوينة بزاف. وحتى الثوب راه ثوب qualité كاليفورنيا ال anti-tache. المخدة ديال 70، انا معمره غير في 65، اما العمرت 70 راه ما غاديش يبقاو هاد القنيات، راه غتجي ما شاء الله زوينة. نتوما راه واخا هكاك راه ما خداتش حقها في التصوير، راه الواقع اكثر من التصوير. بالكرونه وهاد اللوين المطارد والابيض وال bleu marine. هانتوما التلميط، التلميط حتى هو راه كرونه، كيبان بحال الاحمر ولكن راه كرونه. تفريشه رائعة ما شاء الله، فيها 12 مخده بحال هكا مخيطه، غير وصلي وفرشي وطلامط. 12 متر ديال الثوب مطلوق، اللي بغاها مرحبا. وعندي حتى الكالدوات، الكالدوات درتهم لكم cadeau من عندي، كان حتى مشكل. عندي 4 طوال وجوج كاريين، ها هما طوال كيجيو زوينين. كاينين 4 3 4، وكاينين هادو جوج في هاد اللوين. كما قلت لكم راه ما كاينش اضاءه مزيان. وكاينه التتمة ديال المخاد، 12 مخد، نتوما كلشي مخيط، كلشي على ما يرام. تفريشه غزاله ما شاء الله، زوينة بزاف، حتى الثمن ديالها زوين، 750 درهم، 12 مخده، 12 متر. اللي بغى نخيط ليه راه غادي نخيط ليه، نتفاهم انا وياه نخيط ليه. اللي بغى حتى لعندو يخيط، يفصل على القياس اللي عنده حتى لعندو يخيط، ما كاين حتى مشكل. وراه كاين التوصيل لجميع المدن المغربية. اما بالنسبة للكادوات راه cadeau من عندي، اللي بغى مرحبا يتصل على 06 96 86 55 71 كازا. وكاين التوصيل داخل كازا وخارج كازا. مرحبا والف مرحبا بالجميع. وحتى اللي في كازا بغى يجي ياخذها يجي، ما كاين حتى مشكل. 750 درهم، 06 96 86 55 71. كما قلت لكم راه الكرونه.